هل تعلم أن بعض الحيوانات لا تشيخ مثلنا؟ نعم، هناك كائنات لا تموت بسبب التقدم في العمر. قنديل البحر الخالد مثلاً عندما يواجه الخطر أو المرض يعيد نفسه إلى مرحلة الطفولة من جديد. وهناك جراد البحر الذي لا يتوقف نموه أبداً، وكلما كبر ازداد قوة بدل أن يضعف. أما سمكة القرش الخضراء فقد تعيش مئات السنين وتشيخ ببطء شديد لا يكاد يصدق. العلماء يدرسون هذه الحيوانات لأن سرها قد يغير فهمنا للشيخوخة إلى الأبد. إذا أدهشك هذا، اكتب رأيك في التعليقات ولا تنسى الاشتراك للمزيد من عجائب الطبيعة.